لا تكشف جروحي، الملح عنده عيون، خاف يعاين ويلجمهن بنظرة، ولا تكسر غصن قدام أي عصفور، لأن من عينه توقع هبة الشجرة. عفتني بحالة تشبه حالة الجناز، من يشيل أخوه يشمره بالحفرة. عفتني بحالة تشبه حالة الجناز، من يشيل أخوه يشمره بالحفرة. صرختي بالحلم وصلت لسابع طيف، مو جيراني فزة وفزت القمرة. ما عايف علق، عفت ايدي على الشباك، وعفت روحي مداس بعتبة الحضرة. اللي يوزع نذر معناها لاقي مراد، وانا المالق مراده ولاحظ بنذره. لو نيتي اخونك كا بقيت وياي، لان طبع الحبيب يحب لي غدره. عفت بي جرح ما صار بالمسجون، من تمر زيارة وما حد يذكره. اللي تخلف مريته وهو بالسرداب، لابد ما يزور وليده يم قبره. واللي يضيع قالب ديرة مال جناب، لابد ما يحن عقاله للغتره. حسيت بعطش حد ما نسيت الماي، وبقيت اشرب سرابك ما اخذت عبره. تعال الوحشة تقتل من نصب الزاد، ما واكلني واحد طول هالفترة. ومن قد ما ضجت دزيت على الشيطان، متعمد اكلت الزاد باليسرى. لا عاقر وتوب ولاني ام التوم، صرت بحالة تشبه حال المعسرة. يفز بي الجرح ويفزة الفلاح، وشوغن شوغة الصبير على القطرة. شلت بعدك صبر ما شال بيت الطين، أكابر على جروح مكابر الفقرة. عاد جرت النفس شعراية ما جريت، واميلك تعال وظهرك تجرة. يسألوني على صدري اش كم جهنم بي، يحترقون عالم من نهاية حسرة، مثل حسرة يتيم وخلص بي رمضان، ناموا ما سمع جابوا لهم فطرة.